أعزائي المشاهدين، أهلا بكم في حلقة جديدة مع قناة الأثر الكبير. طبعا ما ننساش الاشتراك في القناة زي ما أنا قلت، عشان قناة الأثر الكبير هي قناة مخصصة لشرح الآثار المصرية القديمة وتاريخ مصر القديم، فإحنا عايزين القناة تبقى مشهورة في العالم كله، فأرجو من كل المشاهدين الاشتراك في القناة. هنتكلم النهاردة في هذه الحلقة عن موضوع مهم جدا، وهو الفرعون الذهبي توت عنخ آمون. ده طبعا موضوع مهم جدا. زي ما احنا عارفين الفرعون الذهبي توت عنخ آمون، كل العالم بيعرف الفرعون الذهبي توت عنخ آمون. لماذا سمي بهذا الاسم؟ ليه توت عنخ آمون سمي باسم الفرعون الذهبي؟ طبعا تولى الحكم كان طفل، يعني كان ما يقرب من 9 سنوات، يعني طفل صغير، وتولى الحكم حوالي 10 سنوات. يعني لما توفى كان يعني يمكن ما يقرب من 19 سنة. بالطبع ان شاب صغير مثل هذا ما يبقاش مشهور بهذه الشهرة الكبيرة، لكن طبعا احنا عارفين الآن توت عنخ آمون العالم كله بيعرفه، مشهور جدا، كان محظوظ جدا جدا جدا. بالطبع يمكن الكنوز بتاعته كانت سبب في تسميته باسم الفرعون الذهبي، يمكن هي سبب الشهرة بتاعته، لأن مقبرة توت عنخ آمون كما نعلم جميعا أن هي المقبرة الوحيدة اللي تم اكتشافها كاملة، بها ما يقرب من 5000 قطعة أثرية، معظمها مصنوع من الذهب إما مذهب، فبالطبع عشان كده سمي الفرعون الذهبي. يبقى لما نقول إن ليه توت عنخ آمون، لماذا سمي توت عنخ آمون بالفرعون الذهبي؟ لأن المجموعة بتاعته بها قطع كتير، آلاف من القطع مصنوعة من الذهب أو مذهبة، خشب مغطى بالذهب أو مذهبة، فعشان كده سمي بالفرعون الذهبي. طبعا توت عنخ آمون في الحقيقة يعني ما كانش كبير، يعني في التاريخ القديم لم يشكل شيء في تاريخ مصر القديمة، لكن الآن أصبح من أشهر الملوك بسبب مجموعة الملك توت عنخ آمون. المجموعة الذهبية بتاعته هي سبب شهرته، لكن بالطبع أنه هو كان ملك صغير السن. احنا عارفين في أقوال بتقول أن ربما يكون الملك توت عنخ آمون هو ابن الملك أخناتون، وتولى الحكم احنا عارفين بعد أخناتون وبعد سمنخكارع، كان طفل صغير فقال إليه العرش. بعض الأقوال بتقول ربما يكون مش ابن الملك أخناتون، ربما يكون ابن الملك أمنحتب الثالث كمان، لكن بالطبع أن أغلب الآراء بيتقال أن هو ربما يكون ابن الملك أخناتون، لكن مش من الملكة نفرتيتي، ربما تكون من زوجة ثانوية أخرى تسمى كيا. فإن ثبت هذا يعني تكون هي كيا هي أم الزوجة الثانوية، لكن أنا أتحدث اليوم عن الفرعون الذهبي توت عنخ آمون. ونسبه زي ما أنا قلت هو حكم في أواخر عصر الأسرة ال18، يمكن حوالي 1340 سنة قبل الميلاد، عصر الأسرة ال18 في الدولة الحديثة، وهو عصر الإمبراطورية زي ما احنا عارفين، وعصر التقدم والازدهار. بالطبع أنه هو ورث إمبراطورية مترامية الأطراف، كانت مصر آنذاك متقدمة في شتى المجالات. عشان كده أنا بقول أن توت عنخ آمون كان محظوظا. بالطبع أن المجموعة بتاعته زي ما أنا قلت يمكن كانت سبب شهرة الملك توت عنخ آمون، عشان كده سمي توت عنخ آمون بالفرعون الذهبي. المجموعة تم اكتشافها في شهر نوفمبر سنة 1922 في المقبرة بتاعته سنة 1922 بواسطة رجل الآثار الإنجليزي هاورد كارتر في البر الغربي في الأقصر. شأنها في ذلك شأن معظم ملوك الدولة الحديثة، تم اكتشاف مقابرهم في وادي الملوك في مدينة الأقصر، اللي هي كانت تسمى طيبة، اللي هي كانت عاصمة مصر في عصر الدولة الحديثة ومعظم فترات مصر، ومن أكبر المدن التي تم العثور على آثار بها. نرجع تاني للفرعون الذهبي توت عنخ آمون، ولماذا سمي بهذا الاسم؟ زي ما أنا قلت من أجمل القطع بالطبع أو من أجمل الآثار اللي تم العثور عليها في مقبرة الملك توت عنخ آمون هو القناع بتاعه، القناع الذهبي الخاص بالملك توت عنخ آمون، وزنه 11 كيلو من الذهب الخالص، حتى بيمثل الفرعون زي ما احنا شايفينه كده، يعني شاب صغير السن، ده وزنه 11 كيلو من الذهب الخالص. يمكن هذه القطعة
من أجمل الآثار التي تم العثور عليها في مقبرة توت عنخ آمون. وطبعا احنا عارفين ان الأقنعة تم اكتشافها أقنعة كتير يعني مصنوعة من الذهب لملوك عديدين، لكن بالطبع ان هذا القناع يعتبر من أجمل الأقنعة التي تم العثور عليها. طبعا الفنان برع في نحت أو في رسم هذا الشكل الجميل للملك اللي احنا شايفينه قدامنا ده، الذقن المستعار، وطبعا غطاء الرأس الملكي النمس وبعض العقود. في الحقيقة قطعة فنية جميلة جدا جدا، يعني الفنان المصري برع في صناعة هذا القناع. في الحقيقة برضو من أجمل الآثار اللي تم اكتشافها في مقبرة توت عنخ آمون التابوت الذهبي. هذا التابوت الذي تم العثور على مومياء الملك بداخله. مومياء الملك توت عنخ آمون كانت داخل هذا التابوت مع القناع. هذا التابوت يعني قطعة جميلة جدا جدا جدا، مصنوع من الذهب الخالص، يزن حوالي 110 كيلو جرامات من الذهب. بالطبع ان قيمته عالية جدا جدا جدا، ويمكن يعني من أجمل التوابيت اللي تم اكتشافها من عصور الفراعنة على الإطلاق. أنا كما ذكرت أن توت عنخ آمون في الحقيقة كان محظوظا، كان محظوظا. تابوت ذهبي ضخم بهذا الشكل، أكثر من 110 كيلو من الذهب الخالص طبعا. وطبعا مرسوم يوضح الملك في وضع الإله أوزوريس، يعني إيديه متقاطعة مع بعضها وفي وضع النوم مستلقي. وطبعا تم اكتشاف المومياء بداخله مباشرة مع القناع. القناع كان فوق رأس المومياء مباشرة. يمكن من أجمل الآثار الموجودة أيضا كرسي العرش، كرسي العرش الخاص بالملك توت عنخ آمون. بالطبع من أجمل الكراسي اللي تم العثور عليها كرسي العرش، وعليه صورة الملك والملكة في ظهر الكرسي، مصنوع من الخشب مغطى بالذهب، يعتبر قطعة فنية جميلة أيضا. يعني الفنان برع في صناعة هذا الكرسي بهذا الشكل الجميل. بعد كده يعني تم اكتشاف العديد والعديد والعديد من الآثار للملك توت عنخ آمون، مثلا تماثيل الكا اللي بتوضح الملك واقف كحارس، وطبعا المقاصير الجميلة، لا ننسى المقاصير الجميلة اللي تم اكتشاف الكنوز بداخلها. يعني 4 مقاصير، كانت الأصغر جوه داخل الأكبر منها، يعني 4 مقاصير، الأصغر داخل الأكبر داخل الأكبر. بالطبع هذه المقاصير مصنوعة من الخشب المذهب زي ما احنا شايفين كده، يعني جميلة جدا. دلوقتي طبعا معروضة في المتحف المصري فارغة. تم اكتشاف مجموعة من الحلي أيضا للملك توت عنخ آمون غاية في الروعة زي ما احنا شايفين قدامنا كده. هذا الحلي يعني للملك توت عنخ آمون كما نرى، معظمه مصنوع من الذهب. أيضا تم العثور داخل المقبرة على مجموعة من تماثيل المعبودات جميلة جدا، وطبعا تماثيل للملك. يعني نقدر نقول ان مقبرة الملك توت عنخ آمون تعتبر من اكبر المقابر المكتشفة في العصر الحديث على الاطلاق. يعني مجموعة ضخمة من الاثار، ما يقرب من 5000 قطعة اثرية تم العثور عليها في مقبرة الملك توت عنخ آمون، وادت اهمية كبيرة للملك. يعني احنا يمكن تم التعارف على أثاثات الملوك هي إيه من خلال مقبرة الملك توت عنخ آمون. يمكن المقبرة الوحيدة لملوك. هناك ملوك يعني يمكن في التاريخ حقيقة، في تاريخ مصر القديمة هناك ملوك عديدين ربما يكونوا أشهر من الملك توت عنخ آمون أو يعني أفضل من الملك توت عنخ آمون، وقاموا بحملات حربية لتأمين الحدود. وهناك ملوك محاربين قاموا بتأمين الدولة وتوسيع رقعة تلكات مصر في الخارج وما إلى ذلك، أمثال الملك رمسيس الثاني، أمثال الملك تحتمس الثالث مثلا، ملوك عديدين في الحقيقة يعني. لكن الملك توت عنخ آمون يمكن كان أكثر حظ، رغم ان ما حكمش مسافة طويلة، ما يقرب من 10 سنوات فقط. وطبعا كان صغير السن زي ما انا قلت، تولى الحكم عنده يعني 9 سنين، ومات وعنده 19 سنة، يعني شاب صغير عندما توفى. إلا أنه أصبح الآن من أشهر الملوك، والآثار بتاعته محط أنظار الجميع. كل العالم، كل يعني العالم يريد أن يرى يعني كنوز الملك توت عنخ آمون. عشان كده توت عنخ آمون دلوقتي أصبح من الملوك المشهورين جدا جدا جدا، وطبعا احنا بنلقبه بالفرعون الذهبي. بكده نكون انتهينا من حلقة النهاردة اللي خدنا فيها فكرة عن الفرعون الذهبي توت عنخ آمون ولماذا سمي بهذا الاسم.